السلام عليكم. ها حنا رجعنا لكم بعد غياب طويل. المهم هذه مباراة ديال الرجاء والجيش الملكي. الفرصة اللي ضيع موهوب الصراحة خصو شوية ديال التركيز، ديما كيوصل حتى ال finish ما كيفيني مزيان، ما كيفينيش مزيان. صراحة عنده مشكل في ال finish، يخدم غير على هاد الحاجة، راه عنده كلشي، عنده كل المقومات ديال مهاجم صريح. الصراحة شو الطريقة باش اصلا يوصل ديك الكرة، ما كاينش اصلا شي لاعب في الرجاء اللي يدير ديك ال vitesse ويوصل ديك الكرة، باش ما يكذبوش على الله. ما كاينش بحال هاد اللاعب، قليل. لهذا الرجاء خصها تعطيه وقت في التدريب ولا تجيب له شي مدرب خاص. المهم داكشي الناس التقنية راهم عارفين. المهم المقابلة ديال اليوم كانت صعبة على الفريقين صراحة. كنا كنتظروا مباراة تكون مفتوحة، ساعة بالعكس المباراة كانت مغلوقة من الجانبين، ما كانوش فرص، ما كانوش، كان اللعب أكثرية تكتيكي، ما شفناش شي حاجة. جوج بيوت جاو من أخطاء صراحة، جوج بيوت جوج من أخطاء دفاعية. البيت ديال الجيش الملكي من الخطأ ديال التمركز ديال المدافعين، والبيت نتاع الرجاء جا من خطأ دفاعي نيت، إيكامان مارك على راسو. المهم سمحوا لي صوتي الا ما جاكمش هو هذاك، راني مريض، داكشي علاش غبت وما درتش الفيديوهات في هاد الايام. شدتني هاد المنزله اللي راه شاده المغرب كامل تقريبا. المهم هذا هو اللي كاين. ايوا الرجاء والجيش راه باقيين في الصداره، اظن نهضة بركان غلبت انتصرت، كتقرب للصداره. غنشوفوا الماتش الوداد دابا. المهم نتمنوا البطوله ديالنا تطور، هذا هو اللي كاين، وتهلاو فراسكم.